بالنسبة للظاهره ديال القبلات اللي ولات منتشرة بزاف، شنو الراي ديالك فيها؟ واش انت معها او لا ضد؟ انا معها، انا مع كل معنى بمعنى الكلمه. انا مع هاد الصفحات ومع هاد الاعجابات ديال هاد الاعجاب هادو، هاد الاعجاب اللي كاينين في الصفحات ديال صفحات الفيسبوك. كاينين شي صفحات تستحقوا الاعجاب، كاين شي صفحات ما يستحقوش. ولكن حنا هضرنا على الصفحات على الصور ديال القبلات، واش انت معها او لا ضد؟ ضد، بكل ضد، ما غير في متناول الجميع. واخا، شكرا.